للآن. السوق غالي شديد، حتى السكر ما تقدر تشتري. على الغلابة. يعني صعب شديد السوق. قلت بس اسافر وانسى هم الدنيا دي، عايز امرق من مشاكل وانسى كل اللي كان عليا. الهموم جوا تلهب كل يوم نيران حية، والمشاكل فينا عمت قامت وصلت 100 100. انتوا ليه يا ناسنا طوالي بتظلمونا؟ نحن ما بنقولها يا اخوانا ساعدونا، نحن ساع غلابة والفقر داك عدونا. إلا بإلهنا تكبيرة من صلاتنا بنعيش أكيد حياتنا يوم بكرة تشاهدونا. الدنيا ما دايمة نتباكى وصبرنا، المر بحار تجري منه كم شربنا. ما نحن ناس غلابة في الدنيا ضاع عمرنا، كل يوم ترانا نستنى في المحطة. الحفلة ديك جاية كمساري فيها نطة، الناس تقوم تدافر استنى يا أخي أنت. شوف، ما نحن ناس اجي غلابة. انزل في الاستاد، من الاستاد يا اما امشي بكرعيني لحد بحري وبصل زمن، او اركب مواصلات اضافية عشان اصل موقف بحري، ومن موقف بحري ثاني اركب لبحري. دي كلها منو يعني اللي مسؤول؟ صبرنا طال، عايشين حياتنا بكل بساطة رغم الصعاب والألم، متمسكين في دربنا مهما تعبنا ولا صبرنا طال. الدنيا فيها ناسا تجري ما بتجيف، انت يا ولدنا استنى يا خقيف، اوعاك فيها تعمل ود كمان حريف. ايام كمان تعدي خليك زول ظريف. ناس انه تصرخ محتاجة ليه معين، تعبانة يا اخي جدا عيانة من سنين. الطبيب اللي كان بيعالج امراضنا من قديم الليلة فات خلانا لا يصل 200 دولار ولا احلم بحاجة الحقيقة. الطبيب الليلة بيدفع من جيبه عشان يتدرب وما لاقي، يدفع 6 مليون، يدفع 10 مليون في السنة عشان يدرب نفسه وما لاقي. فيبقى يعني اذا سالتني ليه يهاجر، المفروض تسالني ليه يقعد. الدنيا ياما فيها ناس تقاسي الويل، ناس تعيش حياتها مقتنعة بالقليل. ورونا يا جماعة احترنا يا أخ عدي، بدل تدينا راحة من عندنا بتشيل. في النهاية اسمع مني لك وصية، الدنيا مهما تدي برضو هي هي، مرة ليك تفرح تديك كم هدية، ومرة تاني ترجع لفرقة والأسية. مفترض تكون في مجاري مربوطة طوالي بالبحر. هسه المويه دي واقفة، هسه المويه دي من هنا واقفة واقفة في البيوت، بس هسه بعد شوية البيوت تقع، بعد شوية شو تقع، ما ممكن ذاته. بس الحاجة اللي أنا محتاجة لها أكتر حاجة علاج وسكن. ما نحن ناس غلابة شوفوا لنا. يعني محتاجين لخيم، محتاجين شيء ياكلوها ما عندهم. الناس زي انفعال ساكت بيقولوا انها ما دايرين حاجة، لكن حاليا والله شيء ناكلها في بطننا ما عندنا. البيوت انتهت، الدكان بتاع ما نحن ناس غلابة شوفوا لنا حتة، عايشين حياتنا بكل بساطة رغم الصعاب. ربنا يعوضنا العوض النافع، ربنا كان ما خبر شيء ما ودى شيء، نرضى بحكم الله وبرضه هذه نعمة. حياتنا بكل بساطة رغم الصعاب والألم، متمسكين في دربنا مهما تعبنا ولا صبرنا طال.